تأثرت أكثر لما شفت المشتركين قاعدين يبكوا عشاني. أنا بسببكم أنتم والله، مو عشان البرنامج حقيقة. لا إن شاء الله صدقني بنشوف بعض وبنبقى على تواصل، وباقي أسبوعين بنستمتع فيها بننبسط. لازم نستفيد قد ما فينا. على فكرة بعد البرنامج أنا واثقة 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 إن إحنا نشوف بعض تاني، كلنا هنتجمع تاني. مين البطل اللي حيجمعنا طيب؟ أنا. كفو. بروح بالخيل حقي أخذكم. يمر علينا بالخيل. أكيد أنا في هالبرنامج كسبت هالعائلة وهالأخوان، محبتنا ما راح تتغير ولا راح تختلف. تفتكروا في سيزون 2 من بوليفارد المواهب كلنا هنتجمع سوا هنا تاني؟ أكيد أكيد. يا رب السنة تخلص على طول سيزون 2. أنا حتى لو ما كلموني من كتر حماسي للدعوة، أنا حتى لو ما كلموني أنا حافظ اللوكيشن. أول ما أشوفهم شغلوا أجي. سلام عليكم، هذا بيتنا. المقر ده بيتنا في النهاية، يعني إذا في ناس حييجوا يدخلوا لازم إحنا نعطيهم البليسينجز. طب جماعة إحنا مش هنقطع الكيك دي ولا إيه؟ يلا يلا. جعانة أنا والكيك عيني عليه مش قادرة، ممكن حد يقوم يقطع لي؟ يلا هيثم تعالى أنت جنبي. يلا يلا بسم الله. إحنا في النص، تعالى. يلا يلا. حطوا إيديكم معايا. 1 2. يلا. الفراشة، هتقتلوا الفراشة. الله. والله انا ما عيطتش على الناس ما تستاهلش، لا انا عيطت على كل حد فيهم يستاهل. شوفوا حتى الوداع، شوفوا شكله حلو ازاي. ما حتمشوا ترى، ليه حتقعدوا معانا طول اليوم؟ والله نستفيد مع بعض. حبيت انه نقضي نهار كلنا سوا ونطلب اكل، انه على القليل نقضي نهار اخير كلنا سوا مع بعض. هيثم مو فاضي لنا. ليه؟ عنده فيديو كليب يا حبيبي. لا اخيرا راح يكون لي اغنيه خاصه وبنصور فيديو كليب، يعني راح اترك بصمه في البرنامج. اوه في هدايا زينب، تعال خلينا نشوف المين. يا حبيبتي هيثم وبسمه يستاهلوا. يا حبيب قلبي انتوا. ناخذها لهم بما انه اخر يوم لهم في المقر واخر زياره. خليني يا زينب ناخذ الهدايا لبسمه والهيثم وينبسطوا ويكون يومهم جميل ان شاء الله. تعالي يا مجنونه تعالي. الله يخلف عليك. استنى شيل معك حاجة. شيل الورد ها اللي هنا. اوه شو هيدا؟ ايوه سالم وزينب معكم هدايا، ان شاء الله يكون في شيء الي. تعال تعال هنا. لبسمة. مين بسمة فين؟ مين بسمة فين؟ مين بسمة؟ انا بسمة يعني؟ للاسف ما في شيء لإلي. كل عام وانت رافع راس سلطنة يا طيب. ياي مين جايب ده؟ جابوا لي نوت بوك فيها كل صوري من وانا صغيره لحد دلوقتي، وجابوا لي دبدوب. الدبدوب ده بتاعي. طب هاتوه. سميته فادة ديدو على اسم فادي.